كريمة، دعوة من الله لجميع العصاة من الكفرة والمشركين وغيرهم إلى التوبة والإنابة. وروى الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما إن ناسا من المشركين كانوا قتلوا فأكثروا وزنوا فأكثروا، فقالوا يا رسول الله إن الذي تقول وتدعو إليه لحسن، ولو تخبرنا لما عملنا كفارا. فأنزل الله والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. فنزل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم إلى آخر الآية. وروى الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله في مسنده عن عمرو بن عبسة قال جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم شيخ كبير عامد على العصا، فقال لي الغدرات والفجرات، هل لي التوبة؟ فقال ألست تشهد أن لا إله إلا الله؟ فقال بلى وأشهد أنك رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هذه الكلمة غفرك الله بها، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم عباد الله باب التوبة والرحمة واسع فاستغفروا ربكم إنه كان غفورا.